السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعينا الكرام، متتبعينا الأفاضل، مرحبا بكم كالعادة في صفحتكم ومحلكم أثاث ثقة. خوتي، chambre مايا حبيت نبشركم ونقول لكم باللي راهي promotion ب 18 مليون و400، 18 مليون و400، chambre en bois hêtre بهذه المواصفات، ما تزيدش تحوس. la chambre خوتنا تاع ضيق، يجي فيها 3 portes coulissantes خوتي كيما راكم تشوفوا، خدمة بزاف بزاف متقونه. le haut تاعها خوتي كيما راكم تشوفوا chapeau gendarme مخدوم en bois hêtre، les montants، la finition ما شاء الله. le bas راهو كامل en bois hêtre، design باهي باهي. l'encadrement تاع البيبان كيف كيف en bois hêtre. الشكل الخارجي على شكل دائره، راح نصيبو هنا مراية simple بزاف بزاف باهيه، وهنايا ال galaxy noir حاضر معنا بقوة الله يبارك. تقسيم الداخل على بركة الله خوتي، راح نصيبو étagère، espace pour la tringle. عندنا هنا خوتي كيف كيف حاجة ما شاء الله، quatre étagères، la finition toujours حاضره معنا و toujours بال rail télescopique خوتي، حاجة ما شاء الله. صح خوتي، زيدوا شوفوا لهنايا، عندنا 1 2 3 4 خوتي كيما راكم تشوفوا فيهم étagères، ما بين l'étagère و l'étagère كاين اللي تسع، chambre تاع ضيق. السرير على بركة الله يجي في متر 90 على متر 60. le grand dossier راه بال capitonné في l'anti-tache، l'encadrement تاعو راهو كامل en bois hêtre، et le petit dossier خوتي كيما راكم تشوفوا فيه جاي كامل à panneaux خوتي. بالنسبة les tables de nuit، un seul tiroir خاوتنا، من la table de nuit la table de nuit يجي 2 متر 60 خوتي كيما راكم تشوفوا. هاي ليكم la coiffeuse خوتي، 1 متر 20، يجي فيها 6 tiroirs، عفوا خوتي، يجي فيها 5 tiroirs هكذا plus porte ouvrante خوتي كيما راكم تشوفوا. هاي ليكم الخدمة خوتي، حاجة ما شاء الله. هاي ليكم هنا تجي à panneaux، مراية خوتي كيما راكم تشوفوا، l'encadrement تاعها يتبع le grand dossier تاع السرير ويتبع chapeau gendarme خوتي تاع la garde-robe اللي يجي فيها 2 متر 30. toujours chambre نزيدو لكم مع ال sommier ولا نبروبوزيو لكم le pack اللي يجي فيه matelas D 30، sommier، coffret، pouf، porte-manteau، زوج مخايد ومسند بسعر 4 ملايين خوتي. هذه هي، ما تضيعوش الفرصة، اتصلوا بينا نتهلاو فيكم خوتي. بالنسبة لهذا العرض خوتي، مده تاعو 10 ايام، 10 ايام خوتي، ما تضيعوش الفرصه، بارك الله فيكم.